عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بألف خير. اليوم غنتقدم لكم وصفة اللي سهلة ولذيذة وزوينة، فطائر بحشوة اللي اقتصادية وسهلة، ما فيها لا طياب لا والو، وكيجيو لذاذ بزاف. ونتمنى يعجبوكم. وندوزو المقادير ديالنا. عندي نص كاس ديال الزيت، عندي كاس ديال الحليب سخون دافي، 60 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، عندي هنا بيضه، عندي معلقه كبيره ديال الخميره، وعندي 400 غرام ديال الفورص، وعندي معلقه صغيره ديال الملحه. هنايا كناخذوا الزيت، كنزيدوا الزبده، ونزيدوا عليها البيض، الملحه، الزيت، الزبده، البيض، كنديروا الحليب صافي، كنحركو مزيان حتى هذاك الزبده كتذوب مع الحليب والبيض وكذلك الزيت. كيجيو فطائر غزالين، وكيجيو بواحد يعني حتى الوصفه حتى هي غتكون ساهله، ما فيها لا طياب لا والو، كيجيو رطبين غزالين. الا قلت كيف ما قولهم بعدا كاين الدراري الصغار ياكلوهم، يعني سميتو الحشوه كديروا فيهم اللي بغيتو. انا بغيت ندير غير شي حاجه اللي خفيفه هكا، ما كتكلفش، كيجيو هكا في العشاء. بغيتو بوحدهم ولا مع صوبه هكا لاصو، كيجيو غزالين. دابا كنبداو نديرو في فورس، هي بشويه بشويه، وكنزيدو الخميره ديالنا صافي، كنبداو نجمعو. راه كنجمعو حتى في الجميع ديالها، كنجمعو غير باطراف الاصابع، ماشي كنجمعو سميتو بالجهد ولا بشي حاجه. العجينه خاصها تجي مجموعه وما كتلصقش ورطبه. صافي كنبقاو نجمعو فيها حتى كتجمع لينا كامله. صافي كنجمعوها بحال هكا. وبالنسبه لبنات العجينه راه ما كتحتاج لا الدليك لا والو، يعني ما كتدلك ما كتخمر ما حتى حاجه. صافي كنجمعوها كامله، كنديوها بحال هكا ونجيبوها. حتى كتجمع لينا مزيان ما كتبقاش تلصق. ها كيفاش كتجي رطبه وما كتلصقش في اليد.
راه اسهل ما يكون، اسهل فطائر دغيا كيوجدوا كيجيو بنان بزاف. صافي بعد ما ساليناها كنحطوها في الجنب بما وجدنا الحشوه ديالنا. ودابا الحشوه ديالنا عباره عن طون، بواطه ديال الطون، الزعتر، البصله، بودره بصله، الثومه حتى هي بودره، شويه القزبر ومعدنوس اللي كيبغيه، انا ما بقاش عندي درت غير اكتفيت غير بهذا القدر هذا، والزيتون والجبن، اي جبن عندكم. ناخذ طبسيل هكا نديرو فيه هادشي، والملحه بلاش لحقاش ديجا الزيتون مالح و الطون حتى هو كيكون مالح حيت ديال الزيت، والجبن كذلك ومثال. هنا جوج معالق. بالنسبه اللي بغى اللي ما عندوش الجبن يدير فرماج مثلث اولا المربع، ولا شويه القشده الطريه اولا دانون مسوس حتى هو كيجي به زوين. صافي كنجمعهم بحال هكا. صافي بعد ما وجدنا الحشوه ديالنا غناخدو قد هذه. صافي غنسرحوها هكا قد هكا. نزو هكا ونسدوها من هنايا. صافي حشوه خرجات صافي كتجي على هذا الشكل هذا. صافي وكنكملوا على هذا الشكل هذا. نديرو هكا راه كتجي رائعه. انا دابا كنصيف فيها، درت الفران يسخن درجه الحراره 180 غير من التحت، كنسرحو نشعلو غير من التحت حتى كيطيب لينا. عاد باش كنشعلوه من الفوق باش تحمر. صافي وكنكملوا على هذه الطريقه هذه. بعد ما كملتهم هنا عندي صفر بيضه مع الحليب، صافي تحاولوا مع هادو باش تسدوهم من الجناب مزيان باش ما يتولوش. صافي من بعد يجيو محمرين يجيو زوينين. الفران ديالنا راه سخن، صافي كنديرو لهم هكا. صافي كنحيدوهم كاملين، كنجمعوهم كاملين بحال هكا.
حتى كنساليو. بحال هكا وكنجمعوا. الا تحلات ليكم جمعوا هكا بيديكم مزيان على حساب الحجم ما البنات اللي بغيتو. انا درتهم شويه كبار. صافي. بالنسبه للتزيين بغيتو تدردروا عليهم خشخش كيكون هو راه صغيور وكحل، اولا السمسم زنجلان. انا ما عنديش، غندير غير شويه حب رشاد باش نذوق بيهم وصافي. رشاد حتى هو راه زوين. صافي غير بشويه. صافي ونتلاقاو ملي طيبوا. بعد ما طابوا لينا الفطائر ديالنا كيفاش كيجيو في شكل وسميتو، كيجيو محمرين وزوينين ورطبين، كيجيو رطبين وطايبين من الداخل. ونتمنى انهم يعجبوكم وبالصحه والراحه. ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله مع وصفه سهله واقتصاديه كما العاده. ودمتم في رعايه الله وحفظه.